هل صعدت من السيارة مالتك اليوم؟ تو انت شني غير عزيز عندي، بس اريد اقول لك شغله. شنو عندك ويا الزعيم؟ الزعيم؟ الزعيم. انت اقول لك ما تقتلني. لا، شلون قلت لك؟ انا اتفقت وياه وقتلت ام احمد جوحي. هسه اجى وقتك. اليوم اريدك تنفذ العملية اللي كنت زارعك سنين بيها يم حج علي. صار. اليوم اريدك تقتل لي ام احمد جوهري. صار. بارك الله بيك، بطل جمال. تمام. قلت حجي. واللي يخون شنو عقابه وياي؟ اللي ببالك. ما تعرف شنو عقابه وياه؟ سيوفي عمري، شنو ذيك السيارة؟ هذيك بيها أحمد جوحي. حلو. من تالي احنا تكبرناه وريس العين لوتي تجيبونه وتسحونه سح. صار. يلا روحوا سباع. انا لك يا احمد جوحي، توصل الاخبار الحج علي. يلا جيبوه جيبوه. صارت. اولك تالي عمرك انت ذب علي الفلوس، جبتك مثل الجرايدي قاعدوا يمكن تونا قلت له ما زينة. باوع، اريد اقول لك شيء، مو انا اللي قتلته، هذا الزعيم جاي يلعب عليك، بس تبقى انت جبان.